المخول لها قانونا تعلق عليه. هذا هو المشكل تاع الجزائر. هذا هو المشكل تاع الجزائر. لا اسمح لي. هذا شوف، احنا نتكلموا على الخطورة تاع الوضع. اسمح لي. اسمح لي، لا لا، on va transposer. لا، اسمح لي. Vous êtes en train de défendre un corps, monsieur. Non, pas du Non, tout. non, non, si, لا، si, si. pas du tout. Au contraire, je parle. اسمح لي، انا نتكلم عن الجزائر، انا نتكلم عن الجزائر، تتكلم على un corps. عندك procuration باش تتكلم على الجزائر؟ Ah bah oui. لا، j'ai pas de procuration. Oui, mon vieux. Je n'ai aucune. Oui, الجزائر تاعي، الجزائر نتاعي نتكلم عليها. مبروك عليك. الجزائر راه عطتك. اخويا مبروك عليك. راح عندك procuration. parce que انا نقول لك انا معايير. لا لا لا، تكلمي عن الموضوعيه، معايير. موضوعيه، شنو موضوعيه؟ الرشوة اخطر من الارهاب. يا اخي. انا في الارهاب ما قدرتش نكون موضوعي والدم تاع الجزائريين يسيل. تحبني نسكت اليوم ونكون موضوعي والدراهم تاع الجزائريين يتسرقوا؟ والله الا عندك الحق. ناس كانوا عايشين في appartement رجعوا des villas. انا نتكلم على الموضوعية فقط. ما كانش موضوعيه. خلاص. Y a pas d'objectivité ici. C'est une guerre. Bah, écoutez, C'est une guerre. L'objectivité, c'est que vous êtes en train d'informer un public. Il faut. Je ne suis pas en train d'informer, monsieur. Nous sommes en train de débattre. Vous êtes en train de questions. Vous êtes en train de défendre un corps. Je défends. Je suis désolé. Si. Ma présence ici, je défends aucun corps. Je suis là pour parler objectivement. نجيبوا المعلومات سي مراد؟ منين نجيبوا؟ مجلس قضاء الجزائر دخلوا ليه في الليل، منين نجيبوا المعلومات يا خويا؟ ديروا لنا بيان، ديروا conférence de presse، قال دخلوا ليه ناس، ها واش صرا، ها واش صرا، ها واش صرا، ها واش صرا، وحنا ننقلوا، قال ها واش صرا. كيف نسكتوا؟ مجلس قضاء الجزائر يدخلوا في الليل وحنا المفروض علينا نسكتوا، c'est pas normal. شوف يا اخي، انا نقول لك C'est pas normal. En Algérie, on confond l'information et le renseignement. On le confond. شوف يا اخي، شوف يا اخي. Si, si. ما نفعلوا. On a l'impression que c'est la sécurité militaire partout. Mais c'est pas la peine de nous emporter. D'abord, il y a Je m'emporte, mon vieux, je m'emporte. Moi, je m'emporte. الجزائر راهي تخلع، وش بيكم؟ Mais vous êtes sérieux ou quoi؟ Non, mais il y a des institutions qui font leur travail. Il y a des الجنوب راح يطرطق يا محمد، انت تهضر لي على كل موضوعي. Écoutez, monsieur. واش من الموضوعية؟ انا راني ندافع عن الجزائر. دوك الطابله راح تكسرها pour خلي تتكسر الطابله، الطابله تتكسر تتسقم، الجزائر تكسرت واحد ما يسقمها. شوف يا اخي، اسمعني، الانفعال نتاعك هذا انفعال. اذا كان ربما باش تغطي، je sais pas، تغطي. Bah écoutez, parlons objectivement. Allez-y, monsieur, accusez-moi de quelque chose. ما الذي حدث في Accusez-moi de quelque chose. ما عنديش نائب عام تاع الجزائر، ما عنديش نائب عام تاع الجزائر. نائب عام تاع شكون؟ نائب عام تاع شكون؟ انا اي عرفتني، لا عرفتني، راني في سي محمد، راك تدافع على موضوعيه، مانيش عارف منين جبتها. مانيش ندافع على موضوعيه، انا ندافع على الجزائر. من عندك؟ الجزائر، اسمعني، اسمع لي، بابا مات على هذه البلاد، خويا مات على هذه البلاد، والجزائريين كل ضيعوا عائلتهم على هذه البلاد. انا اليوم راني ندافع عليها. شوف نقول لك يا اخي، شوف نقول لك يا اخي، الشيء اللي راه صاير في الجنوب، الناس اللي سرقوا الجزائر هما المسؤولين عليه، باش نتفاهموا مليح. واذا صرتك تنرفد السلاح ضد الناس شوف اللي وخذوا البلاد. انا نقول لك، هذه نقولها لك انا، وزيد تهضر لي على موضوعيه، رانا في 54. يا اخي شوف، واحد مسؤول على كلامه، راك مسؤول على كلامك. انا لا، bien sûr. Clairement, je n'ai pas à défendre mes confrères. انا Je ne suis pas les journalistes secours, c'est moi le premier qui les attaque. شوف يا اخي، انت والله نقول لك حاجه، والله.